إلى واشنطن، وهذا المؤتمر الصحفي لوزير الخارجية الأميركي أنتوني بلينكين ونظيره العراقي. والطاقة المتجددة وتقديم المساعدات الإنسانية للعراق وبناء الفرص للعراقيين، فهذه الشراكة لها جذور عميقة. الشراكة بين الدولتين لها أبعاد كثيرة، هناك الكثير من التحديات، جائحة كوفيد-19، التغير المناخي، الطاقة المتجددة. كذلك فإن الولايات المتحدة هي واحدة من أكبر مقدمي المساعدات الإنسانية للعراق، وتوفير الفرص للشعب العراقي والمواطنين العراقيين، ولهذا فإن هذه الشراكة لها أبعاد كبيرة وأكثر من العسكرية. وبطبيعة الحال الولايات المتحدة تشعر بالفخر إزاء الدعم الذي تم تقديمه في الانتخابات العراقية، فكان الشعب العراقي قد عبر وتحدث عن صوته في هذه الانتخابات. دولي لمساعدة العراق في إتمام الانتخابات العراقية في شهر أكتوبر القادم، شهر العاشر، وأن تكون هذه الانتخابات انتخابات حرة ونزيهة لصالح الشعب العراقي. والأهم من ذلك فإننا ومن خلال هذه الشراكة التي تقوم على الاحترام المتبادل، وما سوف نقوم به اليوم سوف يكون امتدادا لعملنا الذي بدأناه. والمصالح المتبادلة، وعملنا اليوم هو جزء من هذه الجهود. إذن أرحب بك سيد فؤاد. صديقي العزيز توني، وزير خارجية الولايات المتحدة الأمريكية، توني بلينكين. في الواقع هذه الصداقة تعود إلى زمن بعيد، وزمن العمل المشترك ضد إرهابي داعش، وزمن العمل المشترك لبناء المسيرة السياسية في العراق. Thank you very much, my dear friend Tony Blinken, Secretary of State. In fact, this relationship, this partnership goes back a long way to the joint work against ISIS and building the political march and for Iraq. وجودنا هنا في واشنطن هو لإجراء الحوار والنقاش مع الجانب الأمريكي بقيادة معالي الوزير توني بلينكين، ونحن نشكره على هذه الدعوة، ونرجو أن يكون نتائج الحوار لخدمة البلدين ولتعميق التعاون والعمل المشترك بين واشنطن وبغداد. Our presence here in Washington is to conduct the dialogue and the discussions with the United States under the leadership of the U.S. delegation under the Honorable Secretary of State, Tony Blinken, and I thank him for this invitation, and we hope that the outcome of this dialogue is to serve the interests of the two countries and the two peoples. منطلقات الحوار تستند على المبادئ الأساسية التي ذكر، وهي العمل المشترك واحترام المتبادل والتعاون في مجالات مختلفة وواسعة، في المجال الأمني والعسكري، في المجال الاقتصادي والتجارة والمالية، في مجال الطاقة وبفروعها المختلفة، سواء في إطار الطاقة النظيفة أو في الغاز، في مجال الغاز أو في النفط أو في الكهرباء، بالإضافة إلى العمل المشترك وتخطيط العمل المشترك في المجال الصحي ومصارعة كوفيد-19، بالإضافة إلى العمل المشترك في مجال التعليم وفي العديد من الأطر. And the foundations of this dialogue are the basic principles that were mentioned: joint cooperation, mutual respect, and cooperation in various fields, military and security,
economic, trade, also energy in all its different fields, clean energy, gas, fuel, electricity, as well as the health field and countering the pandemic, COVID-19 pandemic, and the work and cooperation on the field of education. بجهود القوات العراقية بمختلف أصنافها وبدعم الشعب العراقي وبالتعاون مع التحالف الدولي بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية تمكنا جميعا من دحر ما يسمى الدولة الإسلامية لداعش وانهارت تلك الدولة. And with the efforts and cooperation of the Iraqi forces of all its branches, the support of the Iraqi people, and the cooperation of the international coalition, we were able to defeat the so-called Islamic State that is ISIS and to eradicate it from its presence in Iraq. ولكن منظمة داعش الإرهابية لا زالت باقية كمنظمة إرهابية كمنظمة عسكرية، ولكن أيضا الإرهابيين يستندون إلى فكر وأيديولوجية واسعة. However, ISIS, the terrorist organization, remains as a terrorist organization and as a military organization that depends on a particular ideology. وهناك فعاليات للإرهابيين في العراق، وقبل أيام هاجموا في عملية انتحارية مدينة الصدر، واستشهد العديد من المواطنين في هذه المدينة، وهناك جرحى أيضا بين المواطنين. هذا يعني أن فعاليات آيسيس الإرهابية لا زالت موجودة في العراق، وعمل آيسيس وعمل داعش خطر على المجتمع العراقي والمجتمع الإقليمي والمجتمع الدولي. And there's still terrorist activities for ISIS in Iraq. A few days ago, there was a suicide operation in Sadr city that resulted in the martyrdom of tens of number of the citizens, as well as a larger number of injuries amongst the citizens. So these ISIS activities continue, are still present, and they represent a danger to the Iraqi society, to the regional society, and to the international society. ولأن منظمة آيسيس الإرهابية منظمة محلية وفعالة في الداخل العراقي، ولكن أيضا منظمة إقليمية ودولية وأيديولوجيتها أيديولوجية دولية، إذا نحتاج إلى عمل دولي لمواجهة ISIS وفكر ISIS. And because the terrorist organization ISIS is a local and active organization inside Iraq, but also a regional and international organization that depends on an international ideology that requires international work and international cooperation. لهذا نحتاج إلى التحالف الدولي والعمل مع التحالف الدولي بقيادة الولايات المتحدة الأمريكية ضد إرهابي داعش، ونحتاج إلى تبادل المعلومات بين التحالف الدولي، قوى التحالف الدولي والولايات المتحدة الأمريكية مع الحكومة العراقية للاستمرار بمحاربة إرهابي داعش. And so we need the cooperation with the international coalition and to work with the international coalition under the leadership of the United States against ISIS, and to exchange information with the international coalition, the United States, and with Iraq to defeat Daesh. علاقاتنا الحالية والمستقبلية مع الولايات المتحدة الأمريكية لا تخص فقط المجال الأمني والعسكري، في الواقع العلاقات مع الولايات المتحدة الأمريكية كما ذكرت واسعة، وفي المستقبل سوف يكون هناك عمل مشترك في كافة المجالات اللي ذكرناها
والحوار الاستراتيجي الحالي الحوار يستند على هذه المواضيع التي ذكرناها والتي تتعلق بحياة الناس ومستقبل العراق، بالإضافة إلى أن الولايات المتحدة الأمريكية ساعدتنا في اتخاذ القرار في مجلس الأمن، ونشكر الولايات المتحدة الأمريكية على دورها البارز في اتخاذ القرار، ومجلس الأمن اتخذ القرار بالإجماع لدعم العراق وإرسال المراقبين لمراقبة المسيرة الانتخابية في العراق. والمسيرة الانتخابية وإجراء الانتخابات في العراق تحدد مستقبل العراق وتحدد بناء النظام الديمقراطي في العراق، فنشكر الولايات المتحدة الأمريكية على هذا الدعم. Our relationships with the United States are not just military relationships, but they are vast and broad relationships. And in the future, we will have a much broader cooperation in all the fields that were mentioned. The strategic dialogues depends and relies on pushing forward these efforts to improve the lives of people and to improve the future of Iraq. And we thank the United States for helping and supporting Iraq and the Security Council to get a unanimous decision to support Iraq and send monitors to monitor the electoral efforts, which are very important for the future of Iraq and future of the people of Iraq and democracy in Iraq. في الختام أنا مرة أخرى أود أن أشكر زميلي وصديقي العزيز توني بلينكن على الاستقبال وعلى هذه المناقشات المفيدة، وأنا متأكد أن هذا اليوم سوف نصل إلى تفاهمات مشتركة تخدم البلدين، وشكرا جزيلا توني. At the end, again, I reiterate my thanks to my dear friend and colleague, Secretary Tony Blinken, for receiving us, and we anticipate to have deep discussions that will bring us to fruitful results for the good interest of the two countries. Thank you, Robert.